السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نهضروا على لو سيرفور دي ان اس سكوندير. الوغ هنا غادي نشوفوا لو دي ان اس سكوندير. لا نقول له هنا في لو كان تاعنا في لينكس لايف. داكوغ. الوغ هنايا لو برينسيپ شنو كيما لو برينسيپ اللي كنا ديجا شفنا في ويندوز. عندي ان سيرفور دي ان اس جوج. هنا غادي لو كاد فيغور غادي نخدموا عليه دابا. عندنا ان دي ان اس اللي هو برينسيبال دي ان اس ماستر. هذا اللي كنا شفناه في لا فيديو الاولانيه اني كومون كونفيغور ان سيرفر دي ان اس برينسيبال ماستر. غادي دابا نشوفوا لو دي ان اس اللي هو سليف ولا سكوندير. Alors, juste pour rappeler, c'est quoi la fonctionnalité de serveur de DNS secondaire. أنه يكوبي la configuration عند le principal. يعني ويقدر يكون عندنا plusieurs DNS secondaires ويقدر يكون عندنا un DNS secondaire pour plusieurs DNS principal. يعني c'est possible. Mais le principe de fonctionnement أن حنا غنكونفيغيو هاد لو سيرفور باش لا كونفيغوراسيون ينقلها من عند هاد لو سيرفور بكل بساطة. Alors, imsa le DNS secondaire كينقل لا configuration اللي هي لا بارتي تاع l'enregistrement. من le numéro de série نتاع le principal تيتبدل. Alors, من le numéro de série تاع le principal كيتبدل، le DNS secondaire كيعرف بأن راه ندارت une modification et là كيكوبي la configuration. في la réalité في l'entreprise فين سي utile أننا ديجا تكون عندنا une gestion اللي هي centralisée. يعني une seule يعني ان سول سيرفور اللي كنديروا له لا كونفيغوراسيون والاخرين يعني غير كيكوبيو لا كونفيغوراسيون. نقدروا نقسموا ان مثلا غير هاد لي زون اللي ندير لهم يعني بحال لا ريبليكاسيون ماشي ضروري كل كاع لي زون يتريبليكاو في لو سيرفور سكوندير. وعاوتاني ان افونتاج ان تنقص لا شارج ديجا لا شارج على البرينسيبال ولا توليرونس دو بانيتي. لا حنا اون بان يقدر يكون عندنا اون اوتر كوبي دو تاع لا كونفيغوراسيون. فوالا. الوغ هادشي كنا ديجا هضرنا عليه في لا كلاس. دابا غادي نشوفو كيفاش نكونفيغوريو ان تي ان اس سكوندير في سانتوس. فوالا سي سا لوبجيكتيف. لا كونفيغوراسيون ني با دو تو ديفيسيل. عندنا واحد لاكسيون كنديروها هنايا في البرينسيبال وعندنا دوطخ اكسيون كنديرهم في لو سكوندير. الوغ او نيفو دو البرينسيبال كنمشيو لا زون. يعني لا زون اللي حنا باغيينها تريبليكا، يعني لا زون اللي حنا باغاها تكوبا من عند ان دي ان اس سكوندير. الوغ كنمشيو اول حاجه كاينه واحد لوبسيون فوق في لو فيشي نيمد .conf. كنخدمو في الفيشي نيمد كاينه واحد لوبسيون سميتها allow query. داكوغ. هاد لوبسيون كيكون عندنا ديجا اون اوتوريزاسيون كتكون عندنا لوكال هوست. حنا هنا نورمالمون يا غنديرو اني ستادير جوتوريز ا تو الموند لو ترانسفير. سينون يعني الا كنا بغينا يعني لا ستركتور تاع لونتربريز داكشي بلو سيكوريزي تو سا كنكتبو هنايا سولمون لادريس اي بي نتاع سليف. يعني نتاع لو سيرفور باردون سليف. يعني وحده من جوج. يعني اني ستادير جوتوريز تو الموند. الا كنت باغا نكون بلو بريسي الوغ غادي نحط غير لادريس اي بي نتاع لو سيرفور سكوندير. ويقدروا يكون عندنا بليزيور بيناتهم كنديرو فيرغول كنديرو اي بي مثلا نوتر اي بي وفي التالي كنديرو بوان فيرغول. Alors là c'est très important. نتوما étant donné غادي ديرو pour la pratique يعني pour faire rapidement الا بغيتو ديرو n'importe quelle machine تقدروا ديروا اني pour donner l'autorisation à tout le monde. sinon ديروا غير l'adresse IP نتاع لو سيرفور اللي هو سكوندير. هنايا هذه في لا كونفيغوراسيون اللي يعني اون جينيرال. الوغ هنا غادي ابري كنمشيو لا زون اللي حنا كرييناها يعني اللي حنا باغيينها تريبليكا لنا في لو سيرفور سكوندير وكنزيدو لها واحد deux options. Alors la première option اللي كنزيدو allow transfer. شنو كنحطو هنا وكنحطو هنا في وسطها لادريس اي بي نتاع السيرفور يعني لادريس اي بي نتاع سليف. يعني هنا غادي نقولو جوتوريز لو ترانسفير تاع هاد لا زون من عند يعني لهاد لو سيرفور سكوندير. وموراها كان اكسبتو لي نوتيفيكاسيون. الوغ لوبسيون اللي هي نوتيفي notify ونكتب yes. هنا j'accepte les notifications. هذا كوتي اللي كنديرو au niveau نتاع السيرفور برينسيبال. au niveau تاع السيرفور سكوندير اش كنديرو كنكريو لا زون نفس السميه نتاع
لا زون اللي عندنا في السيرفر برينسيبال وكنديروا فيها هنا لا ديفيرونس مي غنكريو لا زون تيب. الوغ في لو تيب غادي نديروا لها سليف لان سي با ماستر وبيان سور غادي نديروا الفايل نديروا التسميه تاع الفيشي. ما لا ديفيرونس غادي تكون عندنا هنايا غادي نديروا نزيدوا واحد لوبسيون اللي يقولها ماسترز. سيتادير l'adresse شكون يعني لي زانفورماسيون كونسيرنون لو سيرفر برينسيبال. الوغ هنايا غادي تكون لادريس اي بي نتاع الماستر. اذا كانوا عندنا بليزيور يسوفي نديرو بوين فيرغول بيناتهم. غادي نكتبوا هاد لوبسيون وموراها كان انفويو لي نوتيفيكاسيون. الوغ كنديرو لوبسيون allow notify ونحطو l'adresse IP نتاع السيرفر نتاعنا اللي هو برينسيبال. فوالا هادشي اللي كاين. نغوديماريو السيرفر نتاعنا دي ان اس اوتوماتيكمون لا كونفيغوراسيون غادي تنقل لينا هنايا في لو سيرفر اللي هو سلاي. بيان سور في الوقت اوتوريزي ولا يعني لاكسي مع باش النوتر سيرفر يقدر ياكسيدي هنايا ويقدر ياخذ لي زانفورماسيون. نوتوريزيو لو ترانسفير او نيفو نتاع البرينسيبال ونأكسبتيو لو ترانسفير هنا يعني ماستر نقولوا فوالا ونديروا هنايا الفايل. هنا هادو هما لي زوبسيون اللي ديفيرون بارابور لي شفنا في لا كرياسيون تاع ان سيرفور اللي هو برينسيبال افيك كونفيغوراسيون بازيك. غادي نمشيو نديرو دابا هادشي هنايا. الوغ هنايا عندي هنايا هذا هو لو سيرفور اللي كنا خدمنا فيه المره اللي دازت. جو في اغراندير ان بو. باش يبان لكم حسن. الوغ هنا غادي ندير واحد كلير. الوغ هنا سي جوست كنت فيريفي لادريس اي بي نتاعي نتاع لو سيرفر. انا اسف راه عندي لو 1.2. انا غنحل فيشي د كونفيغوراسيون تاعي ريم تسي نيمت. هنا غادي نتاكد ان لو كويري سني نديرو هو كيكون باغ ديفو لوكال هوست لوتوريزاسيون ادي اون لوكال. هنايا ندير لادريس اي بي نتاع السيرفر سيكوندير نكتب اني انا بورتو. انا هنا كنقول لكم ديروا اني هي يعني دون لي زونتربريز حاجه بروفيسيون كنكتبوا لي زادريس اي بي لان بور دي ريزون دو سيكوريتي. كندير لكم اني حيت في لا كونطرانت كنخاف ليكزامان ان ما تكونش فيكسات لكم لادريس اي بي كوريكتومون ولا الكورالتين. الوغ نوتوريز بور تو المون سي هنا سي لا ريزون بور لاكيل كنديرو بور تو المون. فوالا هنا كنمشي لا زون تاعي باغ اكزومبل غادي نختار هاد لا زون ديريكت هي اللي غادي ندير لها لا ريبليكاسيون. غادي نجي هنا ونقول لها اسيدي غادي نزيد لها لوبسيون اللي هي allow هنا ترانسفير ونعطيها لادريس اي بي نتاع السيرفر اللي هو سيكوندير اللي هي لادريس اي بي انا عندي هي 192.168.1.10 اللي هي لادريس اي بي نتاع هاد لا ماشين. جوست باش نتاكدوا اننا ما ندير config انا عندي هذا هو اللي غادي نديروه لو سيرفر نتاعنا اللي هو سيكوندير. صافي نولي لا ماشين تاعي هنايا. فوالا غادي نزيد لها عاوتاني لوبسيون اللي قلنا نوتيفي جوتوريز لا نوتيفيكاسيون. الوغ نو وندير يس. فوالا هادو هما لي دو لين اللي كنزيدهم او نيفو نتاع السيرفر اللي هو برينسيبال. صافي انا هنا شنو كنقول هاد لا زون انا هنا هاد لا زون سيكوندير ما درت ليهاش لا كونفيغوراسيون ديكو اللي غادي تريبليكي ليا غير هاد لا زون ونقدروا حيت قلت لكم نقدروا نخدموا زون باغ زون. انا هنايا نسجل ونغوديماري سيستم تاع الريستال. ديما شاك موديفيكاسيون كنديروها في السيرفر نتاعنا اي موديفيكاسيون كنديروها في الفيشي دو كونفيغوراسيون خصكم تغوديماريو لو سيرفر يعني لو سيرفيس نتاع دي ان اس باش يقرا لا موديفيكاسيون سينو ما يقراهاش. الوغ هنا غادي نمشي للسيرفر نتاعي سيكوندير غادي نحل الفيشي اللي هو ftc نيمد فهمكم. قبل ما نحلو جوست نفكركم باش تشوفوا هنا الكونفيغوراسيون ديالنا غادي نديرو لا ميم
يعني لا زون غادي نكريو لا زون حتى هي بنفس السميه، خصها تكون بلو ميم نون داكور. لو فيشي بغينا نخليوه لو ميم نخليوه، مبغيناش نخليوه لو ميم، سا شونج با غون شوز. يعني لو بلوز امبورطون ان لا زون تكون عندها نفس السميه نتاع لا زون اللي غادي تكون ريكليكي. فوالا الوغ ندخل هنايا، فهاني دابا راني في السيرفر سيكوندير. فوالا نجي نخدم هنايا. Alors هنا نمشي وندير دو بريفيرونس، بون سي بور ايفيتي دي زيرور. هنا راه عندي ديجا اني الوكيري، راه عندي ديجا راني دارتها اني. الوغ نكري لا زون وندير سميتها خاصها تكون لو ميم نون، ضروري يكون لو ميم نون. عندي بوان لوكال داكور، ندير اسباس وندير اي ان، يعني عادي كما كنكريو اون زون اول مره برينسيبال. على ديفيرونس هنا من غادي نجي ندير لو تيب، غادي ندير نحل هنا من غادي نكتب هنا التيب. هنا ماشي ماستر باسكو راني في لو سيرفر سيكوند، غادي ندير سلايف داكور. وموراها فايل كيما قلت لكم نقدر ندير لو ميم نوت فيشي سي با ميشون انتيك بوان لوكال ندير باسكو دابا راني في ان اوتر سيرفر. الوغ هنا كنديرو ماسترز. الوغ ماستر كنكتب لادريس اي بي نتاع السيرفر اللي هو برينسيبال اللي هو الماستر. الوغ 192.168.1.2 فوالا ندير بوان فيغول. قلت لكم الا كان عندنا بزاف غادي نديرو هنا كيكونوا لي زيسباس مور الكيومي فوالا. وهنا غادي ندير لا نوتيفي لانني غادي هو اكسبت لي نوتيفيكاسيون، غادي نصيفط لا نوتيفيكاسيون. لا نوتي نحل لا موا بيان سور سدوها وندير لادريس اي بي نتاع السيرفر اللي عندي اللي هو برينسيبال 192.1.2 فوالا. نفيريفي ان اللمه نتاعي راه مشات لتحت هذه هي فوالا. ها هي فوالا، هذه هي الكونفيغوراسيون تاعنا. كنديروا لو تيب اللي هو سلايف، كنديروا سميت تاع الفيشي، كنديروا ماستر هنا كنكتبوا لادريس اي بي نتاع السيرفر اللي هو برينسيبال، و الاو نوتيفي كنديروا فيها لادريس اي بي نتاع السيرفر نتاعي برينسيبال. فوالا هادشي اللي كاين هنا. باش تشوفوا لو تيست انا غادي شنو هنا عندي لادريس اي بي كيما شفتوا اف كونفيغ جوست باش تاكدوا بان انا مانيش في البرينسيبال مع اس 33 راها 192.1.11. انا غادي نمشي نديرها في الريزو.com فين دابا مازال ما غوديماريت لو سيرفيس. الوغ فين نايم ريزولف.com باش نقول له سول هاد لو سيرفور. انا دابا هنا كان ديتيكتي لي حيت ديتيكتي اسيبر عنده دوطخ. نمسح هنايا فوالا. غادي نكتب له لادريس اي بي نتاع السيرفر سكوند. دونك السيرفر سكوند راني ما كريتني اونغيسترومون ني الفيشي ما بدلت له حتى شي حاجه. ومع ذلك غادي تلقاو بانه غادي يكوبي لي لا كونفيغوراسيون اللي درناها في لو سيرفر برينسيبال. الوغ غادي نغوديماري سي تي ال ريستارت، يعني نغوديماري السيرفيس نتاعي. ودابا نتيستي ان اس لوك اب وندير جو بونس كان عندنا ماي سي جو مو ترومب با بوان انتيك بوان لوكال. فوالا وعطاني لادريس اي بي نتاعو كو انا الفيشي ما درت اوكين كونفيغوراسيون في هاد السكوند. لا كونفيغوراسيون درتها تو سامبلومون في البرينسيبال. اي فوالا كيما شفتوا يعني لا كونفيغوراسيون تاع ان سيرفر سكوندير على ايبر فاسيل تو سامبلومون. نعاودو كيما قلنا كنزيدو لو تيب كيكون سليف، كنديرو ماستر بور انديكي l'adresse IP نتاع السيرفر برينسيبال ولا لا نوتيفيكاسيون. هادشي اللي كنديرو في السيرفر سكوندير. وفي البرينسيبال كنزيدو على لا زون على ترانسفير l'autorisation نتاع لو ترانسفير ولا on accepte les notifications. bien sûr il faut pas oublier هاد لا بارتي نتاع allow query اننا نحطو l'adresse IP du serveur secondaire et كنكتبو في اني. فوالا سي لا فان نتاع لا فيديو. à la prochaine.